Hi يا حلوين، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. حبايبي، فيديو اليوم رح يكون ليش اخترت هذا الفيديو يا حلا؟ ليش اخترتي الا الفيديوهات باليوتيوب؟ معقول ما لقيتي الا هذا الفيديو؟ فيديو اليوم رح يكون تجربة صرت ام ليوم كامل، بس الفكرة انه توأمين. تخيلوا الناس بتوأم واحد او بولد واحد مو مخلصة، فانا جبت اثنين لحتى اعمل معهم هذا الفيديو. نتمنى من الله انه هن ما يعذبونا ابدا، وحبيت اعيش تجربتكم او تجربة بعض الناس يلي بتتابعني يلي هي بالفعل عندها اولاد وبتعاني منهم. فخلونا نعيش هي التجربة رغم انه لاحقين لاحقين. اذا حبيتوا هذا الفيديو وحابين نكفي بهي السلسلة انه نعمل تجارب وشغلات كتيرة، وصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد لايكات ممكن، وكمان نشترك بالقناة ونفعل جرس الاشعارات، وكتبوا لي اذا كنتوا انتم من الامهات او من ال single يلي بتتابعوني. اذا من ال single الله بيحبكم يا جماعة على فكرة. وكمان شغلة، بعد ما نخلص من هذا الفيديو رايحة لحتى اعمل لون لشعري واصبغه وغير اللون تماما، رغم انه هو تعبان بس لازم انا اغير اللون لانه هذا اللون صراحة كتير بشع وعم بتعب لي نفسيتي كل ما اطلع بالمراية، واساسا هو سحب لون ماله لون. بتوقع شعري ارتاح شوي، فلازم نعمل هذا التغيير الجذري يلي رح يكون. فاذا حابين ورجيكم كيف رح يطلع او صور لكم فيديو كامل عن هذا الشيء، كتبوا لي كمان تحت بالكومنتات. السلام عليكم. ونور. نور. نور، hi، thank you. انت نور؟ لا، سيف. اخ، وانت مين؟ انت سيف؟ لا، نور. انا تاركتهم وماشيه يا جماعه، مو طبيعي. نور، سيف. نعم. شو كنت عم تأذي؟ اليوم نور وسيف مسمح لكم تعملوا كل شيء، شو ما بيخطر على بالكم، تأذوا، تعيطوا، تعملوا كل شيء ممنوع بالبيت تعملوه هون، تمام؟ بس ما تجننوني. يلا، ممنوع تعملوا اي حركة والله بشلكم. يا جماعة ما بتتخيلوا قديش هذا المول حلو، موجود بفلوريا، طبعا كتير cute وكتير انا حاببته. ف زين. هذا اللي بيعطيكم الحرية انكم تتصرفوا كل شيء. لا هيك كثير معي عن جد، خلص اكتفيت انا اليوم. بدنا نفوت على الحمام، بدنا نفوت على الحمام. لا okay، بما انه هن مو هون من غير شر، لازم هيك اظبط ال make up تبعي شوي يعني. بدنا واي، بدنا واي، بدنا واي، بدنا واي، بدنا واي، بدنا واي. يا جماعة تجربة الأمومة صعبة. وين رايحين؟ بدنا ناكل، نحن بدنا نشرب. لا، واحد بده ياكل واحد بده يشرب. طب هلا أنا شو أعمل يعني؟ وين بدي أروح؟ بدنا ناكل برجر كينج، بدنا ناكل بيتزا، بدنا ناكل برجر كينج، بدنا ناكل ما في أكل، مستحيل أجيب لهم أكل. طبعا يا جماعة مثل ما لكم شايفين إنه ما كان في بيتزا، أنا درت المول كلياته وما لقيت بيتزا، فاضطريت أجيب له برجر ومو عاجبه. كمان عم يزورني، لك هالضحكته تحسوه عم بيجاكروا. ما حلو؟ ايه ايه حلو. حلو ما؟ هلا من 6 ل 7. من 6 ل 7. وانت شو؟ هو من 8. انت 8؟ الحمد لله ما بيمشي حاله، الحمد لله. من 6 ل 7 وهو عمره 8، الحمد لله الحمد لله يا رب. هي حلوة نور ولا لا؟ في أناني مي. أنا شو دخلني يا جماعة بأناني المي؟ نحن اتفقنا على أواعي، ما اتفقنا على تبعية مي. يا جماعة بما إنه ما في غرفة قياس فأنا مضطرة أقيسه إياها هون وما بعرف كيف حتطلع. الشيء الحلو بالتوم إنه بتلبسي واحد وبتاخدي للثاني خلص هيك بتعرفي القياس. بتوفري على حالك تعب. يلا نحاسب. اكتشفت لكم شغله انه الاواعي تبع الاولاد الصغار مكتوب عليها 6 7 1 2 3 4. شو يعني؟ يعني اعمار الاطفال للي ما بيعرف. سهل بس عذاب. لي 3 ساعات واقفه بنفس المكان عم دور لهم على شيء يجي على مقاسهم. يا جماعة أنا حاسة حالي رح أتخرف بالأسعار. أواعيهم طلعت كتير غالية، ما كنت متخيلة هيك، كنت متخيلة إنه عادي، أو أنا مو سخيانة لأنه لسه ما جربت هذا الشعور. حلوة نور؟ أنا مو نور، أنا سيف. حلوة سيف؟ أنا مو سيف، أنا نور. طب هلا حلوة ولا مو حلوة؟ مين ما كنت حلوة؟ النور هون اختفى من قدامي وحب يعمل معي مقلب ويتخبى. ما فيني أوصف لكم قديش أنا خفت وتوترت وتلبكت بنفس الوقت. نور؟ وينه؟ وين أخوك؟ بسم الله. نور خلص وقفنا تصوير. نور نور بسم الله قلبي. نور نور وقفنا تصوير. والحمد لله بالنهاية لقيناه وكفينا الفيديو. يا جماعة أنا كنت حابة أخذ غير هيك بيجامة شتوية، بس المول رح يسكر وما أعطونا مجال ولا وقت حتى، فأخذت هدول بس حلوين يعني عادي صيفيين ورخاص للجيبة، فكتير حلوين صح؟ حبيتوا؟ حلو؟ إذا حلوين اكتبوا لنا تحت بالكومنتات. حلو، إذا حلوين كتبوا لهم تحت لحتى يعرفوا إنهم حلوين ويبطلوا يعذبوني. يلا خلص امشوا، خلص على البيت حاجة. صراحة كلياتنا تعبنا واخذيني لحتى نلعب بالالعاب، وانا بعرف انهم مسكرين ولكن عم بنقوا. الالعاب فاتحين ولا مسكرين؟ فاتحين. فاتحين، هن مقتنعين. قوموا قوموا قوموا، وصلنا وصلنا وصلنا. عنيدين. انا بعرف انهم مسكرين ومع هيك رايحة، شو الجدبة؟ لا انا مروقة، انا مروقة على الطفيل كثير، طاير عقلي. مبسوط؟ ايه. عم تلعب؟ ايه. خسرت؟ لا. لسه ما بلشت. لسه ما بلشت. يا جماعة معلش أنا شارك معهم، okay يلا معلش. هون الخسران، أنت الخسران صح؟ طبعا يا حبايبي أنا خسرت. أنا وياه اللي ربحنا. تعال نور نحن ربحانين، روح أنت ما تمشي معنا خسران. لك هاد كيف زعلان. تعبت معلش ارتاح شوي. انا فرطت. اخر مرة باخذهم على مكان، هنن كانوا حبابين بس انا صراحة كثير تعبت، يعني ان شاء الله يكونوا مروقين بس بالشي اللي عاملينه هون. يا جماعة ما بتتخيلوا انا جسمي عن جد ما عاد حسيت فيه ابدا، وهن مبسوطين قاعدين عم يلعبوا. الحمد لله انه المول سكر. لا نور سيف، نور سيف. ما تعبتوا؟ ما بدكم تناموا؟ انت ما جبتي لنا هدايا. بيحكوا مع بعض كمان. اذا ما جبت لكم هدايا بتجننوني. شو عم تعملوا هلا هون؟ عم نتفرج. ايه الحق معهم ولا؟ طيب امشوا على البيت مشان ما زدكم من هون. احمل كيسك لانه ما دخلني عفوا يعني. okay خلص بدون نقاش، لا تعصبوني. اذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا نعمل like و share subscribe، share subscribe، share subscribe. Started as a whisper, message from a new world.